يلا نبدأ. أنا هبدأ معاكم بإبرة رقم 4 ومعايا خيط السلسلة. هنبدأ كده بعدد من السلاسل. هنشتغل 24 سلسلة بطول 21 سنتي. فهبدأ كده 1 2 انا كده اشتغلت 24 سلسلة بطول 21 سنتي. بعد كده هرتفع سلسلة واحدة وهبدأ اشتغل في الغرزة اللي بعديها 4 غرز من الحشو. كده 1 وهنحط العلامة في اول غرزة عشان نبقى عارفين التزايد بتاعنا فين، وهشتغل في نفس المكان الغرزة التانية، غرزة التالتة، اخر غرزة رقم 4. كده يبقى انا اشتغلت في نفس المكان 4 غرز من الحشو. علمت الغرزة الاولى، هنبدأ نعلم الغرزة الاخيرة. بعد كده هشتغل في السلسلة اللي بعديها واشتغل غرزة حشو واحدة بالشكل ده، واللي بعديها برضو غرزة حشو واحدة. هفضل شغالة كده بنفس الطريقة فوق السلاسل دي كلها. كده هشتغل غرز من الحشو لحد ما اوصل لنهاية السلسلة. انا كده وصلت لاخر غرزة. هبدأ بعد كده هدخل جواها واشتغل 4 غرز من الحشو. 1 وهعلم 2 3 4. بعد كده هشتغل في الغرزة اللي بعديها وهشتغل غرزة حشو بالشكل ده. باخد كده الحلقة حلقة واحدة كده بالشكل ده واشتغل غرزة حشو. باخد الحلقة بالشكل ده وبشتغل غرزة حشو. واشتغل كده بنفس الطريقة لحد ما اوصل للعلامة. انا كده وصلت للعلامة. هبدأ اشيل العلامة وهبدأ اشتغل مكان العلامة غرزة حشو، واحط العلامة مرة كمان، وهشتغل في نفس المكان غرزة كمان من الحشو. كده يبقى انا اشتغلت في نفس المكان غرزتين من الحشو. هبدأ بعد كده الغرزة اللي بعديها برضو هشتغل غرزتين من الحشو. كده 1 2 وهشتغل في الغرزة اللي بعديها برضو غرزتين من الحشو. كده 1 2. اخر غرزة معايا في التزايد هشيل العلامة وبرضو هشتغل جواها غرزتين من الحشو. 1 2. رجع العلامة تاني مكانها. بعد كده هشتغل فوق كل غرزة حشو غرزة حشو عادي خالص بالشكل ده كده. وبكمل كده بنفس الطريقة فوق كل غرزة حشو بشتغل غرزة حشو لحد ما اوصل للعلامة. انا هنا وصلت العلامة. هبدأ اشيل العلامة وهشتغل مكانها غرزتين من الحشو. 1 2 وهرجع العلامة مرة كمان. وهشتغل برضو في الغرزة اللي بعديها غرزتين من الحشو. كده 1 2
والغرزة اللي بعديها برضو هشتغل غرزتين زي ما عملت في الجهة الاولانية بالظبط، غرزتين في كل غرزة. بشتغل هنا برضو غرزتين في كل غرزة عشان الجهتين يكونوا متساويين معايا. المفروض كنت حطيت علامة هنا في اخر غرزة لكن انا نسيتها. بعد كده بعد ما خلصت التزايد بشتغل كده عادي فوق كل غرزة حشو وغرزة حشو. هفضل شغالة كده بنفس الطريقة لحد ما اوصل للعلامة. وصلت كده للعلامة، هبدأ اشيل العلامة بالشكل ده كده، وهبدأ اشتغل في اول غرزة. شايفين دي اول غرزة، هشتغل جواها غرزة واحدة. ركزوا معايا بقى عشان هنا التزايد مختلف شوية. وهشتغل في الغرزة اللي بعديها غرزة كمان واحدة، واللي بعديها برضو واحدة كده. يبقى انا اشتغلت 1 2 3 فوق كل غرزة حشو واحدة اشتغلت واحدة. تمام. الغرزة رقم 4 هشتغل فيها تزايد غرزتين في نفس المكان كده، 1 2. الغرزة رقم 5 وبرضو هشتغل فيها تزايد كده، 1 2. هنا فاضل لي 3 غرز من الحشو. فوق كل غرزة حشو هنا هشتغلها غرزة واحدة بس. هنا 1، والغرزة اللي بعديها برضو هشتغلها غرزة واحدة، واللي بعديها مكان العلامة اهي هشتغل غرزة واحدة. وفي الدور ده انا كده خلاص مش هحتاج العلامة تاني، انا هكتفي بالمساحة دي. تمام كده. بعد كده بشتغل عادي فوق كل غرزة حشو غرزة حشو واحدة لحد ما اوصل للعلامة. وصلت للعلامة، القطعة مفروضة معايا مفيهاش اي مشاكل، وحجمها كده بالنسبة ليا مناسب جدا. هبدأ اشيل العلامة وهشتغل مكانها كده غرزة واحدة. طبعا مش هرجع العلامة زي ما قلت لكم، انا هكتفي بالمساحة دي. يبقى هنا اشتغلنا غرزة واحدة، الغرزة اللي بعديها برضو اشتغلها غرزة واحدة، واللي بعديها اشتغلها غرزة واحدة كده. يبقى انا اشتغلت 3 غرز من الحشو. الغرزة الرابعة بشتغل فيها تزايد غرزتين في نفس المكان كده، 1 وادي التانية. الغرزة رقم 5 بشتغل جواها كده غرزتين من الحشو بالشكل ده. هيتفضل معايا 3 غرز من الحشو بشتغلهم فردي، يعني بشتغل فوقيها كده غرزة حشو واحدة، واللي بعديها برضو غرزة حشو واحدة، ومكان العلامة وبرضو غرزة حشو واحدة. وبعد كده بكمل بقية السطر عادي خالص فوق كل غرزة حشو غرزة حشو زيها لحد ما اوصل للجهة التانية. انا كده وصلت الجهة التانية، وصلت كمان لنهاية الدور. عايزة اقول لكم العلامة الوحيدة اللي هتفضل معاكم هي العلامة دي، لان هنا نهاية الدور بتاعي. يعني كل ما بلف دور او بطلع بدور هنا بوصل للنهاية، فلازم احط العلامة لان انا شغالة حلزوني مش بقفل بمنزلقة، فلازم ضروري جدا دي تكون معاكي. هبدأ هنا هشتغل غرزة حشو واحدة وهحط العلامة، وهنبدأ نشتغل الغرزة بتاعتنا غرزة جديدة وان شاء الله تعجبكم. لكن قبل ما اكمل حابة اقيسلكم وصلت للطول كام وكمان عرض قد ايه. هنا اشتغلت طول القاعدة بطول 21 سنتي وعرضها 5 سنتي. هنبدأ بقى نشتغل الغرزة. هنا في بداية الدور اشتغلت غرزة حشو، هبدأ اشتغل في نفس المكان هشتغل غرزة عمود. بلف الخيط على الابرة بالشكل ده وهنزل في نفس المكان واشتغل غرزة عمود. بخرج من حلقتين بالشكل ده كده، وبعد كده هيتفضل لي حلقتين بلف الخيط واخرج من الحلقتين مرة واحدة كده. يبقى انا اشتغلت في نفس المكان في بداية الدور الجديد اشتغلت غرزة حشو وبعد كده اشتغلت غرزة عمود. بعد كده الغرزة اللي بعديها هسيبها
وهشتغل في الغرزة اللي بعديها على طول غرزة حشو بالشكل ده. وبعد كده هشتغل في نفس المكان غرزة عمود، بعد كده هيقابلني حلقة بسيبها خالص وبشتغل في الغرزة اللي بعديها غرزة حشو بالشكل ده كده. وبعد كده بشتغل في نفس المكان غرزة عمود، تمام. بسيب غرزة واشتغل في الغرزة اللي بعديها غرزة حشو، وبعد كده في نفس المكان بشتغل غرزة عمود، مرة كمان بسيب حلقة وبدخل في الحلقة اللي بعديها وبشتغل غرزة حشو بالشكل ده كده. وفي نفس المكان بلف الخيط على الإبرة واشتغل غرزة عمود، بسيب حلقة وبدخل في الحلقة اللي بعديها واشتغل غرزة حشو وبلف الخيط واشتغل في نفس المكان غرزة عمود. شفتوا قد ايه الغرزة سهلة جدا وجميلة مفيهاش اي حاجة صعبة. بكمل كده بنفس الطريقة، بسيب غرزة وبشتغل في اللي بعديها غرزة حشو وفي نفس المكان بشتغل غرزة عمود، وهكذا هلف الدور كله لحد ما اوصل للعلامة. هكمل انا كده لحد ما اوصل للعلامة وارجع لكم تاني اشوف هنعمل ايه. وصلت كده للعلامة، فاضل معايا هنا اخر غرزة، شايفين؟ هسيبها خالص مش هشتغل فيها وهشيل العلامة وهشتغل مكان العلامة غرزة حشو. لازم وضروري ارجع العلامة تاني مكانها، وبعد كده بلف الخيط على الإبرة وهبدأ اشتغل في نفس المكان غرزة عمود، تمام بالشكل ده. بعد كده هيقابلني غرزة عمود، شايفين انا هنا بغرزة الحشو اشتغلت غرزة حشو وغرزة عمود في نفس المكان، تمام. هنا بعديها في غرزة عمود هسيبها خالص غرزة العمود دي واتجاهلها كأنها مش موجودة، وهبدأ على طول في غرزة الحشو اللي بعديها هشتغل غرزة حشو بالشكل ده. وفي نفس المكان بلف الخيط على الإبرة وهدخل كده واشتغل غرزة عمود، وبعد كده هيقابلني غرزة عمود، هتجاهل خالص غرزة العمود دي وهبدأ على طول اشتغل في الغرزة اللي بعديها وهتكون غرزة حشو. بدخل كده وبسحب الخيط، هضمهم كده مع بعض شوية واسحب غرزة حشو. انا بعمل كده عشان القاعدة معايا تبدأ تلم معايا، تمام. وبعد كده بلف الخيط على الإبرة وهبدأ اشتغل في نفس المكان غرزة عمود، وبعد كده هيقابلني غرزة عمود بتجاهل غرزة العمود وابدأ اشتغل في غرزة الحشو اللي بعديها واشتغل فوقيها غرزة حشو وبلف الخيط واشتغل في نفس المكان غرزة عمود بالشكل ده كده. والقاعدة بدأت تلم معايا وترتفع. بعد كده هيقابلني غرزة عمود بتجاهل خالص غرزة العمود وهبدأ اشتغل في غرزة الحشو اللي بعديها بالشكل ده، وبشتغل في نفس المكان غرزة عمود بلفة بالشكل ده.
مرة كمان بتجهها لغرزة العمود وهبدأ اشتغل في غرزة الحشو وغرزة حشو، وفي نفس المكان بشتغل غرزة عمود. تمام بالشكل ده كده لحد ما اوصل لنهاية الدور. هكمل وارجع لكم تاني. وصلت كده لنهاية الدور، هبدأ بعد كده اشيل العلامة واشتغل مكان العلامة غرزة حشو. زي ما انتم شايفين كده القاعدة بدأت تتقوس معايا والشغل يرتفع لفوق. بنبدأ نظبط الشغل بالشكل ده كده. خيط، وهجيب ابرة صغيرة شوية، ابرة رقم 3.5، وهبدأ احط الخيط بالشكل ده. وهاجي هنا من البداية خالص، شايفين الخرم الواسع ده كده، وبسحب الخيط، بمسك الخيط بالشكل ده، شايفين اهو ده الخيط، بمسكه هنا كده وهبدأ اشتغل بالشكل ده كده. بتنقل على طول الغرزة اللي بعديها كده في نفس السطر، وانزل الابرة وهبدأ اسحب الخيط بتاعي اهو بالشكل ده كده واخرجه. بعد كده بخرج من الحلقة دي، بتنقل على طول الغرزة اللي بعديها اهي، بدخل كده بالابرة وبميل الشغل بالشكل ده عشان اشوف الخيط، واسحب الخيط بالابرة واخرج. هيبقى معايا حلقتين، بخرج من الحلقة دي. طيب بعد كده بعمل ايه؟ بشد الخيط بالشكل ده كده لفوق، وهجيب الولاعة وهلسع الخيط وافصله عن بعض. بعد ما فصلت الخيط برفعه بالشكل ده كده لفوق، وهجيب الابرة مرة كمان وهسحب الخيط ده لتحت. باجي هنا في اي مكان قريب بسحب الخيط واعمل عقدة كده بسيطة، بشتغل جواها يعني سلسلة بتبقى عقدة معايا. بصوا بسحبها بالشكل ده كده. بعد كده انا عندي هنا الجزئين دول هحط مسامير زي كده كده. هنعمل ايه؟ هنجيب البوري، القطعة المتوفرة معانا بالشكل ده كده، وهناخد مقاس القاعدة وهنقصها، وتشتغلي بنفس الطول القاعدة بتاعتك. اكمل انا كده بقى لحد ما اوصل للارتفاع المناسب للشنطة، وارجع لكم تاني هنشوف هنعمل ايه في الخطوة اللي بعد كده. ورجعت لكم تاني، انا كده وصلت للطول المناسب للشنطة، وكمان قصيت البوري ولفيت البطانة على البوري ولزقتها. تعالوا نشوفوا بقى كده شكلها من جوه. نهاية الطول اشتغلت غرزة حشو، وطبعا هنا العلامة عشان نعرف البداية والنهاية. هبدأ بعد كده اشيل العلامة وهنقفل بقى الشنطة وهنديها اطار اضافي. هبدأ اشتغل بالشكل ده كده واشتغل منزلقة. بعد كده هاخد سلسلة، هسيب غرزة العمود وهبدأ اشتغل في غرزة الحشو وغرزة منزلقة. وبرضو عايزة اعلم اخر غرزة برضو كده عشان برضو ما تتوهش مننا. دي اول غرزة منزلقة انا اشتغلتها،
هكمل كده لحد ما اوصل للعلامة وارجع لكم تاني. طيب انا كده قصيت الخيط، هبدأ ارفع الخيط بالشكل ده كده. بعد كده هنبدأ نحط القلاب بتاعنا وهنظبطه على الشنطة. طيب انا كده خلصت الشنطه، واتمنى يكون الشنطه عجبتكم، كمان الغرزه كمان عجبتكم. وما تنسوش بقى تدعموني باللايك والشير والسبسكرايب. والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.